رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. لا أقسم بيوم القيامة. لا أقسم بيوم القيامة. بيوم القيامة. بيوم القيامة. زیر غور باریک کریں. بيوم القيامة. ولا أقسم بالنفس اللوامة. ولا أقسم بالنفس اللوامة. بالنفس اللوامة. بالنفس اللوامة. پھر سے ولا. ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. نسوي بنانه. نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. ليفجر أمامه. ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر. فإذا برق البصر. وخسف القمر. وخسف القمر. وجمع الشمس والقمر. وجمع الشمس والقمر. وجمع الشمس والقمر. وجمع الشمس والقمر. شین کے اوپر کیا ہے؟ کس طرح پڑھیں گے؟ پھر سے وجمع الشمس. وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر. كلا لا وزر. كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. إلى ربك يومئذ المستقر. يومئذ المستقر. يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. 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 پھر سے ينبأ ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بما قدم وأخر. بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة. بل الإنسان على
بل الإنسان على نفسه بصيرة نفسه फा को वाज़े करें फिर से बलिल इंसानु ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وقيل من راق راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى
فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.